لو عندكم كوباية حليب واحدة هقولكوا ازاي نعمل منها ألذ ايس كريم كريمي وطعمه زي الجاهز بالظبط واحلى. هنحتاج معاه مكون تاني بسيط جدا. كمان حبيت اديكوا افكار لنكهات ايس كريم ممكن تعملوها كلها او بس تكتفوا بنكهة واحدة زي ما تحبوا. انا ايه بهجت. لو اول مرة تشوفوني اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا تنبيهات بوصفاتي الجديدة. لو عجبكم الفيديو ده متنسوش تعملوا لايك. يلا نبدأ على طول. اول حاجة بضيف كوباية حليب وعليها ربع كوباية سكر. برفعهم على النار وتكون درجة الحرارة وسط، وافضل كده اقلبهم لغاية ما يتكثف اللبن معايا ويتقل. لازم كمان تقلبوه تقليب مستمر، او حتى كل 3 دقايق تدوله تقليبة كده علشان ما يتحرقش ويلزق من تحت. لازم نعمل حسابنا انه لما بيبرد بيتقل اكتر، فقوامه كده بيكون مناسب جدا. وكده خلصنا. ده حليب مكثف محلى بيتي. زي ما احنا عارفين ان اساس اي ايس كريم كريمي هو الحليب المكثف المحلى. المكون التاني اللي هحتاجه هو يا اما كريمة خفق او كريم شانتيه. انا هستخدم الاتنين والمناسب ليكوا استخدموه. اول حاجة هعمله باستخدام كريمة الخفق هحتاج منها نص كوباية تكون ساقعة كويس. هضربها بقى لغاية ما تتقل معانا كده، وبعد ما اضربها واشيل المضرب الاقيها بتعمل قمة معايا كده لما اشيل المضرب. تمام، بس ما تضربوهاش زيادة عشان ما تفصلش مننا. بعد ما اضربها كويس هضيف عليها الحليب المكثف المحلى اللي عملناه. بعد ما يتكثف هيديني ربع كوباية اللي هي 90 جرام. ده لو حابين تستخدموه جاهز من غير ما تعملوا البيتي اللي عملناه، بس هو سهل ومش هياخد وقت لان الكمية صغيرة. كل ما زودتوا الكمية كل ما هياخد وقت معاكوا اكتر. هضربهم بقى مع بعض لغاية ما يختلطوا كويس. الطريقة التانية عشان لو مش حابين تستخدموا كريمة خفق هنستخدم نص كوباية من الكريم شانتيه او كريمة الخفق البودر. تضيفوا عليها نص كوباية من الحليب الساقع، ممكن مية ساقعة بس بفضل الحليب اكتر. تضربوهم كويس بقى لغاية ما يتقل كده ويتماسك. النص كوباية من الكريم شانتيه اللي هما ظرفين كريم شانتيه، الظرف الواحد بيكون حوالي 36 جرام. بعد ما اضربهم ويتقلوا كده معايا برضو بضيف عليها ربع كوباية من الحليب المكثف المحلى البيتي برضو. هضربهم بقى كويس مع بعض وكده هيكون جاهز معايا. ده كده اللي بكريمة الخفق واللي بكريم شانتيه الاتنين نفس النتيجة ونفس القوام بالظبط، مفيش بينهم اي اختلاف. نبدأ بقى نحضر النكهات. اول نكهة هي الاوريو. ضفت قطع من الاوريو المتكسر على 3 معالق من الايس كريم وخلطتهم كده مع بعض. طبعا مش شرط تضيفوا كمية معينة، يعني الكمية على حسب ما تحبوا، زودوا قللوا دوقوا بقى وانتوا بتعملوا. ظبطوا النكهة بقى على حسب ما تحبوها. بنحطها في الكوباية اللي هنقدمه فيها. كمان حبيت احط فوقيه شوية من قطع الاوريو كده تدي شكل مش اكتر. تاني نكهة معايا زبدة اللوتس. ضفت حوالي معلقة صغيرة، ما تكتروش منها قوي عشان هي زبدة اللوتس لوحدها اصلا مسكرة شوية، فعشان الموضوع ما يبقاش مسكر اوفر معانا فحاولوا توازنوا كده الكمية اللي بتحطوها. كمان ممكن توازنوا السكر نفسه برشة من الملح علشان يكسر السكر الزيادة يعني اللي فيه. ممكن كمان تزودوا معلقة من القشطة توازن برضو السكر وهتحافظ على القوام كريمي برضو، مش هتغير من القوام. كمان حبيت احط شوية من زبدة اللوتس كده تدي فرق لون. ما خلطتهاش قوي يعني، وحطيت شوية من بسكوت اللوتس المطحون بس بيدي شكل. وكمان ممكن لو حابين اللي هو ايه يبقى كرانشي شوية انتوا بتاكلوه تخلطوا معاه بسكوت مش مطحون قوي. تالت نكهة معانا الفراولة. الأفضل طبعا تستخدموا فريش، مكانش عندي فراولة فريش استخدمت حاجة بسيطة كده من مربى الفراولة. وممكن زي ما قلتلكوا توازنوا السكر الزيادة برشة من الملح أو تضيفوا عليها شوية قشطة كده عشان تظبطوا السكر. رابع نكهة معانا حطيت شوية من النوتيلا. ممكن كمان تحطوا معاها كاكاو خام لو حابين تقللوا السكر، او لو حابين كمان اللون يكون اغمق، او ممكن بس تكتفوا بالكاكاو من غير نوتيلا تبقى ايس كريم شوكولاتة.
او زي ما تعملوا زي ما عملت يعني تحطوا نوتيلا بس. حطيت كمان معاها قطع من الشوكولاتة بتدي شكل برضو. كده خلصنا الكمية اللي عملناها بكريمة الخفق، او الكمية اللي هتعمل معانا ايس كريم بكوباية واحدة من الحليب ونص كوباية من كريمة الخفق. تمام، نبتدي بقى نشتغل بالكريم شانتيه. هو هتحسوا ان الكريم شانتيه تماسك شوية عشان كنت حاطاه في التلاجة قبل ما خلص. حطيت عليه شوية لون اخضر وشوية فستق مطحون، ده كده هيبقى بنكهة الفستق. حطيت اللون بس عشان يديني شكل او يحسسني كده ان باكل بنكهة الفستق. ممكن كمان تحطوا حوالي ربع معلقة صغيرة كده من القهوة سريعة الذوبان. ازوده او اقلله برضو على حسب ما بتحبوا تركيز القهوة قد ايه، وتضربوها كده شوية حلوين لغاية ما القهوة تدوب معانا وتدي لون كده خفيف. وبس دي هتبقى بنكهة القهوة. كمان ممكن نحط شوية من المانجا المجمدة او الفريش ونضربها كده كويس لغاية ما تدوب وتختلط بالايس كريم، وهيبقى معانا نكهة المانجا. انا ضفت كمان شوية من المانجا من غير ما اضربها مع الايس كريم، تدي بس شكل مش اكتر. وزي ما قلتلكوا الكمية ممكن تقللوها او تزودوها على حسب ما تحبوا. النكهة اللي بعد كده النعناع، دي صراحة انا بحبها قوي. بضيف لون اخضر واوراق نعناع فريش، بضربهم بقى كويس مع بعض. ممكن تستخدموا كبة، مش شرط الهاند بلندر. بيبقى طعمه منعش قوي كده، الطعم بيبقى خطير. اخر طعم معايا بقى الكراميل. حبيت اعمل الكراميل الكرانشي. بنعمله ازاي؟ بضيف ربع كوباية سكر وبسيب السكر كده لغاية ما يدوب. بعد كده ما يوصل لون الكراميل ويغمق معايا، بس ما تخلوش يغمق قوي عشان ما يتحرقش ويمرر مننا. بنزل عليه بمعلقة كبيرة من الزبدة، بقلبها كده لغاية ما تدوب تماما. ممكن نكتفي بالكراميل بس لو حابين، او ممكن كمان نضيف له شوية من المكسرات ونديله كده نكهة كراميل على مكسرات زي ما تحبوا يعني. المكسرات كمان اي نوع بتحبوه ضيفوه. بحطه بقى فوق طبق مدهون زبدة وبسيبه يبرد تماما. بعد ما يبرد هتقدروا تمسكوه بالشكل ده، طحنوه بقى في الكبة او بايديكوا، اي حاجة متوفرة عندكوا لغاية ما يبقى كده يعني طحنوه خشن مش ناعم قوي. انا كمان ضفت شوية من صوص الكراميل الجاهز على الايس كريم يدي لون. ممكن ما نستخدمش اي صوص ونكتفي بالكراميل اللي عملناه، كمان علشان السكر يكون مظبوط، يعني الناس اللي متحبش السكر اوفر. بضيف الكراميل الكرانشي واقلب وهيبقى جاهز معانا. بس كده خلصنا النكهات. بتحطوه في التلاجة من 6 ل 8 ساعات يتماسك كويس وهيبقى جاهز معانا. ألذ ايس كريم قوامه كريمي مش قطع تلج كده، وطعمه مظبوط وحلو جدا. خصوصا ان احنا نقدر نضيف النكهات اللي بنحبها. اي نكهة بتحبوها ضيفوها، اي نوع فاكهة بتحبوه حتى لو بطيخ ضيفوه عادي واضربوه معاه وهيديله طعم تحفة. اعملوا بقى الأطعمة اللي نفسكوا فيها. ممكن عادي تسيبوه بنكهة الفانيليا بس من غير أي إضافات. الكمية اللي عملتها بكوباية حليب واحدة تكفي شخصين، يعني تقدروا تضاعفوا الكمية بقى على حسب اللي انتوا محتاجين. زي ما قلتلكوا تقدروا تكتفوا بنكهة واحدة أو تعملوا أكتر من نكهة زي ما تحبوا. عايزة بقى أوريكوا القوام بتاعه. دي نكهة النعناع، أنا استخدمت فيها الكريم شانتيه مش كريمة الخفق. يعني شايفين قد ايه ناعم وكريمي. الأوريو بقى عملته بكريمة الخفق. ودي نكهة الفستق برضو استخدمت فيه الكريم شانتيه. المهم ان القوام هتلاقوه واحد ناعم وكريمي وطعمه رهيب. اتمنى تجربوه وتقولولي رأيكم. هستنى رأيكم في التعليقات، وما تنسوش لايك للفيديو لو عجبكم. باي باي.